اهدى اهدى. مش انا اللي اعلم معاكم، مش انتوا تبقوا واقفين وانا واقف قدامكم بتمشي كل حاجة بمزاجكم. انا عايش على الارض ديت زي ما يكون زي ما يكون احلى حاجة فيا. انا يا جدعان عندي شركات وعندي حاجات كتير، بس انا مش عاوز اكتر في الكلام علشان انت بتقولوا انت بتتقل علينا بتتقل علينا. مش كل حاجة بقى تبقى ليكوا كلام وليكوا وقفة، مش ليكوا كلام وتسليم وكله هيبقى مظبوط. احنا هنطول النهاردة وده هيبقى طويل وده هيبقى حاجة. مفيش حد مفيش حد يا جدعان. انا خبيت عنكم، عملت منكم لحد ما خليتكم يبقى ليكوا اسم، واللي يعيش معانا حاجة تانية يا قلبي. مش انا اللي هنساكم وهبعد معاكم، مش انا اللي كل حاجة تبقى شد عليا. ازاي انا كده خلاص. حياتي بار، حياتي زي الجوافة، كله مش عارف انا مين. لو يعرفوني انا مين ما بقتش انا مين. خلاص كله شاف نفسه، كله راح ورا نفسه، كله يسلم نفسه كده. هتقولي لي مين؟ هتعيش الدور على مين؟ طب انا كده هنساكوا كده.